حوار مع القمر. بنص الليل، وكان القمر مكتمل ونوره مضوي على وجه البحر، ومي البحر كانت مضوية وعم تبرق مثل سلاسل الفضة. وأنا قاعد على بلكون البيت مقبيل البحر وعم بتأمل بالقمر يلي مكتمل وصاير بدر، وبرم القمر باتجاه البلكون وهمس بدينتي وقال لي: شو بيك؟ كل ليلة بتتأملني لوقت طويل. طلعت فيه وعيوني عم تبرق ومغرغرين بالدموع اللي فيهم، وقلت له: عم شوف وجهها فيك وعم راجع ذكرياتنا من سلاسل نورك اللي عم بتلاعب موجات البحر. رد علي وقال لي: ارحام عيونك وترقف بشفونك يلي السهر خلاهن يدبلوا، ما مليت؟ رديت عليه وقلت له: يا قمر شبهتها فيك، كيف بدك ياني مل وانت كل ليلة قدامي؟ بالله عليك إلا عن سهر عيوني ولون جفوني من كحل الليل يلي انت عم تضوي عتمته. رد علي وقال: لو لقيتها سهرانة كنت خبرتها، بس وجعي على عيونك التعبانة، بس انت سهران وعم تتأمل فيني، بس هي غفيانة على تختها بسلام. شو تمنيت اني شوفها سهرانة وناطرتني تخبرها عن سهر عيونك يلي ناطرة نسمة اخبارها. قلت له: رجع لعندها يا قمر وهموس بدينيها، برك عيونها تبعت معك نظرة كرمال أخفى على جمال لمعتن. وبحلم بيوم لقاء مش رح يجي أبدا، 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 مش رح يجي.